الحمد لله خويا. الله يبارك فيك. من فاس. شكون معايا؟ مريم من فاس. مرحبا بالناس ديال فاس. لا يخطئك. شحال في عمرك مريم؟ 23. من باغا دير هاد التيست؟ منير. منير منين؟ من فاس ولكن هو حاليا في إيطاليا. ايطاليا. غيكون افريق ياك؟ يمكن. اها. شحال في عمره؟ 20 هكا. شحال؟ 20. شحال وانتي وياه؟ شي 6 شهور. 6 شهور. شنو العلاقه اللي بينك وبينه؟ ها؟ شنو سميتها؟ ما تلاقينا ولكن علاقة حب. حب. اوكي 00039. ايه. اها. تقطع عليها الصوت للاسف. عب ايام سقطات الشعب. الو. السلام عليكم السلام. واش لي لطيف. الله يبارك فيك. صافا بخير؟ الحمد لله. الله يبارك. مرحبا. شكون معايا؟ مصطفى من أكادير. اكادير كاع بلا ما تقولها باينه تبارك الله من صوتك. شحال في عمرك؟ 23. من باغي دير هاد التيست؟ مريم من أكادير. مريم. اكادير بالضبط ولا النواحي؟ من أكادير. اوكي. شحال في عمر مريم؟ 21. من باغي دير هاد التيست؟ ها؟ من باغي دير هاد التيست؟ شحال وانت وياها؟ تقريبا 6 شهور. شنو العلاقه اللي بينك وبينها؟ علاقة تعارف والله تعرفنا. كيفاش تعارف؟ تعارف المهم والله بدينا في التعارف. المهم تنهضرو دابا. ما بينك وبينها والو؟ المهم حب. وإلا فهمت شي حاجه فهمتو نتوما فهموني. 06. ايه عاود. زيد 06 ولا 07 عندها في الاول؟ النمره ديالها ما خداماش اخويا. فان دابيل. والو اخويا ما خداماش النمره ديالها. مرحبا بك. الو. السلام عليكم. صافي. اييه الا بغيتي. الله يبارك فيك. انتي صافا بخير؟ ما كنسمعكش مزيان. لا الصوت عندك مغموق. دير الكيت. اوكي ماشي مشكل. شنو سميتك؟ فاطمة. منين؟ ما كنسمعكش اختي. معك فاطمة من تهنيت. منين؟ اختي والله ما كنسمعك مزيان. واش دايره الكيت؟ لا لا تنحلك. معك فاطمة من تهنيت. تيزنيت. شحال في عمرك؟ 21. اختي عندك شي مشكل في الصوت. ما كنسمعكش مزيان. الصوت عندك فيه شي مشكل. كيف عندي 21. من باغا دير هاد التيست؟ واحد الدري. شنو سميتو؟ حسان. منين؟ الأصل ديالو من أنزي دابا حنا. بلاتي هو سمعتك انا عاد سمعت. شنو منين هو؟ الأصل ديالو من أنزي ودابا حاليا في أكادير. منين هو؟ أنزي. الأصل ديالو من أنزي. انزي. اه. هو فين كاين؟ أكادير. ايوا. شحال في عمره؟ 27. 27. شحال وانتي وياه؟ تقريبا عام. كيجي عندك التيزنيت ولا كتمشي عنده الاكادير ولا انزي ولا؟ لا ما نشفتو المهم حنا غير التليفون. فين تعرفتي انتي وياه؟ غير التليفون صافي الصدفة. غلط في النمره ولا غلطتي في النمره؟ واه. هاكاك. عاري النمره ديالو 06. وضحي النمره. ايه عاوديها وضحي الارقام. الله يسهل عليك. زيدي. يلا ما تهضريش حتى نقولها لك. اوكي. فين جسد انزي؟ انا عرفت. مزول.
كتبوا لينا فين جسد انزي. لم يجيب انزي، نزيدو محاولة. يمكن خدام. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا. بخير. وكي داير السي حسن؟ لاباس عليك؟ الله يبارك فيك. كلشي بخير؟ لا الحمد لله. العائلة الأحوال كلشي مزيان؟ انا الحمد لله. نهار كبير هذا السي حسن. الله يبارك فيك اخويا. نقدم لك راسي معك السي محمد السريري، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. نعم اخويا. معك السي محمد السريري، مقدم برنامج خطوة قبل الزواج. فايت لك متفرج. ما مساليش نعم؟ ما مساليش خدام. غادي ناخذ وقت غير واحد دقيقة، لا غير والله ما اخدم عندي عمره. دقيقة ضروري، حيت عندنا واحد الاتصال كيخصك بزاف والخبر فاش كيخدم اختي العزيزة؟ حانوت. ها؟ الحانوت. حانوت. واش وحده هادي زعما كيسدو. السي حسن، نعم اخويا. راه غناخدو وقت غير دقيقة، اتصلنا بك على شي حاجة زوينة كتخصك. لا بلاش. لا اسمع، السي حسن من انزي. اختي العزيزة، هاد مول الحانوت ديالك هو اللي الو السلام عليكم. وعليكم السلام. اهلا وسهلا. كي داير بخير؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. انتي صافا بخير؟ الحمد لله. مرحبا. شكون معايا؟ معك إلهام. منين؟ قالت سلام. اييه. من باغا دير هاد التيست؟ اه. لمن باغا دير التيست؟ واحد لا صديق ديالي. انت هذا اللي باغا دير التيست وحليك فكري بعدا من هذا اللي غدير التيست. شكون هدف هادو اللي باغا دير لهم التيست؟ صديق ديالي. شحال في عمرك الهام؟ 23. هذا اللي باغا دير التيست شنو بينك وبينه؟ بيناتنا علاقة. علاقة حب. شنو سميتو هو؟ عزيز. منين؟ حتى هو ما قالت سلام. اييه. وشحال في عمرو؟ 24. شحال وانتي وياه؟ دابا 3 سنين. وشنو العلاقة اللي بينك وبينه؟ حب. علاقة حب. ما كيعرفوه والديك؟ ما كتعرفيه والديه؟ لا. عارف النمرة ديالو 06 06. اييه اييه اييه. حوش ارقام وتسالت لها التعبئة للاسف. الو السلام عليكم. عليكم السلام. هذه اخويا السريري كي داير لاباس؟ الحمد لله، الله يبارك فيك. انتي صافا بخير؟ الحمد لله. مرحبا. شكون معايا؟ معك كوثر من ناظور. مرحبا. وتشما الله يحفظك. من متجيد مليح؟ الحمد لله مليح يشكر. مليح. من باغا دير هاد التيست؟ انا عبد الرحمن من طنجة. الرحمن المهم هو من خنيفرة وخدام في طنجة. اوكي. شحال في عمرك كوثر؟ 22. وهو؟ 29. 27. هو قلتي من خنيفرة. شحال وانتي وياه؟ حاليا في طنجة 3 سنين. شنو العلاقة اللي بينك وبينه؟ المهم علاقة جدية. شنو غنشوف؟ بغيت نقول لك انا ديجا صونيت لك وكنت كطلع لك فان دابيل وكنت صونيت لك قبل، حيت دابا 3 فوا انا كنصوني لك، وقبل صونيتي عليه وشد الخط وكنت كنقطعها لك، وموراها ولات كتعطيك فان دابيل. ما عرفتش واش بلوكا مرتاك ولا شنو. ايوا صافي اختي، راه ما غاديش يجاوبنا بلا ما غادي نضيعوا عافاك الوقت ونعاودو نصوني عليه. لا حيت انا متاكداش، غير كنتي قلتي لي واخا يلا بلا ما نضيعوا دابا الهضره. اري النمره ديالو نشوفو. 06 ايه 98 في الاخر. يلا بلاتي سكتي ما تهضريش واش غتصوني.
كتصوني. لا والو اختي ما كتصونيش. مرحبا بك. الو. السلام عليكم. عليكم السلام. محمد سريري. هو هذا. صافا بخير. الله يبارك فيك. شكون معايا؟ معك حبيبة من أكادير. الناس اكادير حاضرين بقوه اليوم. شحال في عمرك يا حبيبه؟ عمري 27 سنة. 27. لمن باغا ديري هاد التست؟ ندير لواحد السيد شنو الاسم ديالو؟ سميتو عبد الله عبد الله. منين؟ من أكادير. وشحال في عمرو؟ عمرها 58. شحال؟ 58. 58. الله اكبر. هذا شحال من مره مزوج هذا؟ ها؟ جوج مرات. وشحال من ولد عنده ومن بنت؟ ما عرفت نكذب عليك. بلاتي انت شحال وانت وياه؟ المهم تقريبا شي شهر هكا كيما تعرفت عليه. كيفاش تعرفتي انت والسي عبد الله؟ شافني هكا صدفة في كيفاش تعرفتي عليه؟ كيفاش تعرفتي عليه؟ تعرفت عليه جا عندي في الخدمة فاش كنت خدامة. مهم. بقينا كنهضرو هذا صافي تما تعرفنا. هو خدام في نفس الخدمه اللي خدامه فيها انت ولا كيفاش؟ لا هو عنده الريستو ديالو. ها؟ عنده الريستو. انت مشيتي عنده للريستو؟ لا ما مشيتش عنده، هو اللي جا عندي في الخدمة فاش كنت خدامة أنا. اييه. وكيفاش تشد عندك النمره؟ غير الطريقه كيفاش شد عندك النمره؟ بقينا كنهضرو، أنا خرجت من ديك الخدمة منكدبش عليك وكانت معايا أختي خدامة معايا. وملي مشيت سول عليا اختي فين هي هادي، قالت لي ما بقاتش خدامه هنا. صافي عطا كارفيزيت. هي وصلي هاد الكارفيزيت اتصل بيا ضروري. ما تعرفنا كنهضرو في التليفون وهذا صافي. هذا ما كان. عمرك تلاقيتي انت وياه؟ باقينا. اييه. وما قال لك شحال عنده من ولد؟ ما سولتيه لا شحال من بنت؟ لا عنده ولاد. ما فين قال لي زعما عنده ولاد، ولكن نقول لك بالضبط شحال عنده ما عرفت. وانت شبابك باغا تغصبيه؟ ما عندكش مشكل؟ ما عنديش مشكل. انت كاع ما حنيتي في راسك غيحن فيه. اري النمره ديالو نشوفو. 06 بارطاجي واللي مازال مبارطاجيش لايف بارطاجيه. 06 شحال؟ شحال؟ عاودي. عبد الله من اكادير 58 سنه. هادو هما المعلومات اللي عندك عليه. كيسكن في اكادير بالضبط؟ اكادير بالضبط. وانتي كتسكني في اكادير بالضبط؟ لا انا وحي اكادير. سميت المنطقه اللي فيها انت بالضبط؟ ماسة. بشحال بعيد على اكادير ماسة؟ المهم ماشي بزاف، يعني بيناتنا اش نقول لك، ماشي بزاف، ساعات المكانه. ساعه. يكون هو فايق دابا؟ ما كدبش عليك. ريستو يكون فاتح كاع، يكون في الخدمه. خليك ما تهضريش. شي كوموند. الو السلام عليكم. عليكم السلام. اهلا وسهلا استاذ عبد الله. كي داير سيدي؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ الله يبارك فيك. العائله الاحوال ديالك كلشي تمام؟ الله يبارك فيك. اللهم لك الحمد. نهار كبير هذا استاذ عبد الله. شكون معايا؟ نقدم لك راسي. معك السي محمد السريري، مقدم برنامج خطوه قبل الزواج. اسمح لي اخويا راني ناعس دابا، فيقتيني من الناس. غادي ناخذ وقتك دقيقه لا غير، حيت عندنا واحد الاتصال كيخصك يا استاذ. ناعس اخويا وعيان مريض. دقيقه لا غير، عندنا اتصال كيخصك. قطع. تكون حداه شي مدام في المدامات.
غادي نزيدك اخر محاوله حيت هذه المكالمه سبيسيال. لا انا ما غنجاوبكش. عيني على حاتم مريض. قالت لك واحد البنت سميتها لطيفه. سمعيني يا حبيبه. قالت لك واحد البنت حلفات، قالت لك والله العظيم حتى ساكن حدانا كاع بنات الحومه شاد نوامرهم وعنده بزاف د النوامر، كل وحده عاطيها نمره وكتحلف. شي وحده قالت لك والله العظيم حتى ساكن حدانا كاع بنات الحومه شاد نوامرهم وعنده بزاف د النوامر، كل وحده عاطيها نمره. دونك فيت اتونسيون وراه كتبان لي غتغصبي شبابك. فهمتيني؟ 27 58 عام كنظن الله يدير لك الخير. ماشي مشكله خويا الله يحفظك. ولكن هي دابا اش قالت لك انا ما همنيش هانيه شبابي ما عنديش مشكل. دونك السلام عليكم. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا. شي محمد السريري هذا؟ وي هو هذا. معك ملكة من إيمين تانوت. كيفاش خويا لاباس عليك؟ الله يطول لي عمرك اختي عزيزه. شنو الاسم ديالك؟ ملكة. خليك معايا. الاخوان اللي مازال مبارطاجاش اللايف يبارطاجيه، اللي مازال مبارطاجاش يبارطاجيه. مالكه منين؟ ايمين تانوت. ايمين تانوت. شحال في السن ديالك؟ 32. 32. لمن باغي ديري التيست؟ واحد الري. شنو الاسم ديالو؟ سميتو عزيز. عزيز منين؟ هو من زاكولا كيخدم في كازا. زاكورا خدام في كازا. شحال في عمرو؟ في عمرو وقيلا 38. ماشي مشكل. شحال وانتي وياه؟ شي 6 سنين دابا. شنو العلاقه اللي بينك وبينه؟ حب معجبني بالزواج. غالبا الناس تزاكورا كيديو من بلادهم واحد النسبه كثيره. اري نشوفوا واش مخلي شي وحده في زاكورا ولا لا. 06 شنو؟ مربي في كازا فهمتي. دونك هو قديم في كازا. ما صغار. واخا عطينا الرقم ديالو. 06 اييه شحال في الاخر؟ عاودي. يلا ما تهضريش حتى نقولها لك صاي. عاودي عطينا لطيفه المعلومات على داك السيد. راه ماشي انتي، راه كاينه كتشوف في اللايف صاحبته. الو السلام عليكم. سي عزيز السلام عليكم. الو سي عزيز. سي عزيز كتسمعني ولا لا؟ عنده شي مشكل في التليفون، نعاودو نتصلو به يجاوبني وبقى ساكت. ما خفتي والو، انا نديرو غير التيست. الو السلام عليكم. اهلا وسهلا سي عزيز. كي داير استاذ؟ لاباس عليك؟ كلشي بخير؟ العائله الاحوال ديالك كلشي بخير؟ الحمد لله. نهار كبير هذا السي عزيز، ياك ما فيقناك من نعاس وكان. الله يكبر بك، ترحب بك جنة ان شاء الله. تقدر ترفع الصوت ديالك واحد شويه، ما كنسمعكش مزيان. مرحبا واهلا، اتصلنا بك بعدا غير على الخير. الاستاذ عزيز مدينه زاكورا، مستقر في مدينه كازا، سن 38 سنه. مرحبا بك استاذ. نقدم لك راسي، معك السي محمد السريري، مقدم برنامج خطوه قبل الزواج. فايت لك نتفرج في البرنامج ديالنا استاذ عزيز ولا لا؟ وي، برنامج خطوه قبل الزواج.
مرحبا وأهلا. هذه فرصة سعيدة أنك تتعرف على البرنامج ديالنا، ولما لا إن شاء الله تولي كذلك من المتابعين الجداد ديالنا. سي عزيز، جانا اتصال من عند واحد السيدة من كازا، هي اللي زودتنا بالرقم ديالك وهاد المعلومات باش نتصلوا بك. قالت لنا بلي انت وياها في علاقة حب مع بعضياتكم وبغات دير لك واحد السيربريز. اوكي، انا غادي ندوزها لك، هي راه معنا على المباشر كذلك. قبل ما ندوزها لك استاذ عزيز، شكون هي هذا الانسان اللي جات في بالك حاليا من مدينة كازا؟ نعم، فكر مزيان. شكون هذا الانسان اللي سرق لها السي عزيز القلب ديالها؟ عندها مفاجأة زوينة ليك بزاف. تفضل. شكون هذا الانسان دابا اللي طاحت لك في بالك حاليا وانت كتهضر معايا؟ شكون هذه اللي طاحت لك في بالك؟ تفضل. ماشي مشكل، انت غير عطي الاسامي ديال البنات اللي كتعرف حتى نقول لك هي ولا ماشي هي. انا ما كنعرفش انا البنات كل ساعه حاليا. كتعرف وحده؟ ربما تقدر تقول الاسم ديال هاد الانسانه، ديال هاد الانسانه اللي شكيتي فيها دابا، او اللي هذه اللي جات لك في بالك، شنو الاسم ديالها؟ غير الاسم الاول بلا ما تذكر النسب. غير ذكر انت غير الاسم الاول بلا ما تذكر النسب. كانت هي غندوزك مباشره، كانت ماشي هي غنقول لك ماشي هي، باش ما يكونش واحد الخلل. تفضل. غير بشويه عليك. الانسانه دابا اللي جات في بالك حاليا مدينه كازا، شنو الاسم ديالها؟ ها؟ وي. وي راه قالت لنا مده طويله وانتم مع بعضياتكم. شنو الاسم ديالها؟ شنو الاسم ديالها؟ سارة. خليك معي نشوف. سارة اللي اتصلت بينا السي عزيز فعلا. قول لي يا استاذ، باقي عاقل على النهار اللي تعرفوا انت وياها فيه؟ تقريبا، ماشي بالضبط، عاقل على النهار تقريبا ولا لا؟ المده تقريبا شحال ديال الوقت نتوما مع بعضياتكم؟ نفس الحب متبادل بيناتكم بجوج، دايره لك مفاجاه زويونه بزاف. دونك قالت لنا باللي موعدها للزواج، رغم ان واقعين شي مشاكل، هي عندها امان انهم غادي يتصلحوا هذه المشاكل ان شاء الله. قالت لنا كل شيء. يلا مستعد ندوزها لك؟ مرحبا. ملك. نعم. يا ملك. نعم. باح عزيز. عزيز باح. واحد جوج ثلاثة أطاك. ها هي سارة معك السي عزيز. الو. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لاباس عليك؟ بخير. عرفتيني شكون؟ علاش كفارة؟ شكون؟ سارة. ما سمعتكش اش قلتي؟ سارة واقع سيدتي. معك مليكة. شكون؟ مليكة. تبارك الله عليك. قلتي لي سارة حتى هي. كاينة سارة ما تخبريش، ما قلتيهاش ليا. واش كذا؟ واش فهمت شنو قلتي؟ قلت لك مليكة، هادي مليكة ماشي سارة. مليكة. كتقلب ما عرفتيهاش. ها؟ كيفات لك؟ مليكة كذا ما عرفتش. ما عرفتيش مليكة نهائيا. لا. ها؟ لا ما عرفتش. قول لي إيمين تانوت. ملكة إيمين تانوت. يعني عندي علاقة في كذا. شحال تعاودت؟ ايوا هو باش يعرف مع من تتهضر. بطبيعة الحال يعني داكشي علاش قال لك كازا، باش يعرفك باش نيت كتعرف شي وحدة تما ولا لا. قلت لك مدة وكنبقى شي نقاش بيناتنا صافي نمشي نعرف لك لا فيها شنو. تبارك الله عليك السي عزيز. مزيان. شوف يعني انا وياك انا بحال الان باقي كنهضروا باقي
كاينه مع شي وحده في كازا من غير انايا، كاينه وحده في حياتك في كازا؟ لا حاليا لا، انا سمعت شنو قلت لك. ماشي حاليا، انا سمعتك دابا قلتي لي راه كاينه. انا ممكنش اني وقع نقاش بيناتنا مده مشى شحال هذا عام كثر من ديك لما كنهضروا في شحال تقريبا؟ وحنا شحال حنا تنهضروا، حنا 6 سنين وحنا داويين، ما عمرنا كاع تفاقنا في حتى شي حاجه. كنهضروا في واتساب، كنهضروا في كل شيء. الله كنمشينا مده ما كناش كندوروا مده. انا ديك المده اللي كنت انا وياك فيش انا قلت لك اودي راه كنت مع وحده وعندنا وقع نقاش ما تفاهمناش انا وياها كلاش الطريقه. الله يهديك يا عزيز. مده 7 سنين واخا ماشي مشكل، تبارك الله عليك. خويا محمد. لا شوف انا حتى انا باقي موافق. خويا سي محمد. وي لاله مليكه، شكرا بزاف اخويا. عندك شي كلمه تقوليها للعزيز؟ والله ما عندي لا نقول لي، حيت نكرني انا وذكر اخرى، شنقول لي مثلا؟ لا بالعكس، علاش نكرتك؟ قال لي السيد ان عندك شي وحده في كازا. ديك الساعه تقول لي ما كنعرف حتى وحده، قول لي ديك اللي كتعرف، هذاك اللي تتعرف راه قلتيها. لا قال لك واش عندك شي وحده كنت كتعرفها؟ قلت لي ماشي، قال لك واش كتعرفها؟ قلتي لي كنعرفها، قلتي سميتها ديريكت. ما يمكنش نذكر، انا ما كنكذبش، انا صريح. انا اللي خليه على قلبي غير ثاني، علاش نذكر؟ ما يمكنش نخبي. يا صراحه، ولكن انا من اخباري كاع الصراحه هذه ما كايناش كاع على بالي. هذه وقيله راه حنينه، راه حنين وهي ديك الساعات ملي ما بقاش في علاقه بيناتكم غادي تقول لي ما كايناش، وغادي تقول لي كاينه وحده هي اللي كاينه. كنت مشاعرك مع هذيك. يمكن الانسان يقول لك يعني وكان قال لي عندك شي علاقه حاليا مع شي وحده. علاش نقول ما قلت لي كاينه ساره. اللي قال لي واش عندك شي وحده في كازا، يعني شحال هذاك كتعرفها وقع شي نقاش بيناتكم؟ في كازا باش يعرفك مع من تتكاس، باش يعرفك شنو انا حاليا ما كندوي مع حد، عندي غيرك فقط. انت عارفه كلشي هادشي. عادي، ولكن انت ما ذكرتينيش سميتي. ولكن نفس السؤال انا مشيت على السؤال اللي هو عطاني، يعني يمكنش انني حيت دار لك فخ باش يعرفك مع من تتهضر، باش كاينه غير انا ولا كاينه شي وحده اخرى. بطبيعة الحال انت اللي كنتي، يعني يمكنش. ما قلتيهاش ليه. انا راه شحال مره كندوي نعاودها، انا قلت لك واخا نمشي ما عرفاش شنو وقع بيناتنا، انا انت هو الوحيد اللي كنبغي يتبقى صافي. حتى انا راه تنبغيك، ولكن راه انت ما ذكرتينيش. ولكن انا نفس السؤال، انا السؤال اللي هو طرح لي انا هو هذاك، ولكن ما قلت لك فخ هذاك باش يعرفك تهضر مع شي وحده وكاين شي وحده اخرى ولا غير انا. واش فهمت؟ اشنو قلت لي اودي انا كنت، ولكن ما بقيناش صافي دليله. انا كنسمعك، راه كنسمع الابيض، قلتي لي بقيتي كتفكر، يعني راه كاينين مع شحال وقيله عاد قلتي ساره. شحال هذا ولكن انت ديك الساعه تقول لي هذيك راه سالات، كاينه وحده تنعرفها سميتها مليكه، هادشي اللي غنقول. والله كان يعني انا مشيت على نفس السؤال، كنت لي واش انك تعرف شي عندك في حياتك وباقي معاك. كافو. شكرا اخويا، شكرا. كوف بريفي. مرحبا اختي عزيزه، الله يعاون السي عزيز مليكه. الله يسمح لك يا عزيزه. قطعي اختي قطعي. الخوت نتلاقاو كاملين في الانستغرام، غادي نكملوا التيست ديالنا من الانستغرام في هذا الكونط هذا. انا غنفتح فيه دابا اللايف، دخلوا كاملين الخوت الانستغرام نكملوا التيست ديالنا من تما. اوكي، كاع اللي كاين دابا في اللايف يدخل لهذا الانستغرام، السي محمد السريري واحد، نفس السميه اللي كاينه في لاباج ديال الفيسبوك. السميه كما كتشوفوا راه ما فيها لا تيري الويت لا بوا لا والو، السي محمد السريري واحد. دخلوا كاملين اللايف، انا غتلقاوني دابا فاتح لايف في الانستغرام. اوكي، قبل ما تخرجوا من اللايف ديال الفيسبوك اللي ما دايرش جيم لاباج يدير جيم باش يفون فتح اللايف يطلع ليه، ونتلاقاو دابا كاملين في انستغرام. دخلوا تابوناو في هذا الكونط غادي تلقاوني فاتح فيه لايف دابا.